اليوم لوليش نقرا قصه كما العاده اخترت لكم une maison qui part. Un gros loup veut manger un petit lapin. Il se cache derrière un arbre. Il surveille la maison du lapin. Voilà le lapin et sa famille qui partent en promenade. Aussitôt, le loup entre dans leur maison et attend. Deux heures plus tard, la famille lapin revient à la maison. Elle trouve la porte ouverte. Que se passe-t-il? Papa lapin pense tout de suite au méchant loup. Alors, il a une idée. Il crie « Bonjour ma maison !» Le loup ne dit rien. « Ce n'est pas normal !» crie le lapin. « Ma maison ne répond pas !» Vite, le loup répond « Bonjour petit lapin !» Alors, le lapin comprend et dit en riant « Gros loup, tu n'arriveras jamais à parler comme une maison !» Honteux, le méchant loup se sauve à toute vitesse. « Bonjour ma maison !» chante le lapin en rentrant chez lui. Mais la maison ne répond pas. Les maisons ne parlent pas. Allez, je m'en prie, je donne le lapin. نصنعوا اللابان فكرة باهية شوفوا شنو هي الإمكانيات اللي عندنا ونصنعوا دار تاع اللابان شوفوا شنو هي عندنا في الدار كيف عندي كرهونة عندي شوية حاجات من اللي قادوا لي وقت كنت أنا نقرا الكل مادام في المكتبة مسكرة مشي طيبت أنا شوية كل وحدة في الدار باش نصنعوا بيهم الماكيتب تاعنا فهمنا توا الكرهونة هذي باش نعملوا بيها الدار تاع اللابان باش نجيو لهنا نقصوا بارتي الفوقانية ونصفوا السقف ونقصوا الباب والشباك ولصقوها لهنا في بلاصة الشباك باش نعملوا لاسيتات هذايا باش كاينين بالدار ونعملوا بالكرتونة الأخرى السقف أنس باش يعاوننا فيه باش يردولنا كاينو قنود مايل هكا على جنب ومن بعد ناخدو شوية نجارة نلصقوها في اللوحة هذايا زعما زعما هذاك تراب نعملوا فوقو هذايا نحطو شوية كورن ونعملو هكا تراب هذايا وشوية غازون وتولي ماكيت تاع دار اللابان حسب الإمكانيات اللي عندنا في الدار اللي لقيناهم موجودين فهمنا الأولاد باش نبداو نقصو السقف نتاع الدار ناخدو المسحة نتاعها نعملو السقف
عمرو ما عمزوش بيبك ولا شبك واحد زوج بيبك زوج بيبك زوج بيبك صورنا الباب مش بيبك شو ادريس عمالنا صورناه مش نخصه الباب نعمله هو اللفان تخلى الباب مسكر في جي الملو حل الباب وتخلى الدار الداخل كي جي اللفان هو عايلته للدار يلقى باب مردود هوش مسكر احنا مش نخليه محلول شوية كيما هكا ليتو هذا هو اللفان كي جي لقى الباب محلول هو مش نقصه مش بابك مدام انس كملنا الصف نتاعنا بعد دريس باش يلصق معانا التراب والاشجار ومريم
سهلة ومهلة ومهلة في المطار. يزيد عجبته عجبته تكون فكرة ثانية عجبتكم. ايه يا هي نعمل مع الشيء دار أخرى. ايه